أهلا وسهلا فيكم في قناتنا مطبخ بهاء وفوفا. اليوم راح نقدم لكم ألذ وصفة مشهورة جدا، كوسة مع ورق عنب أخضر بمرقة بيضة جدا لذيذة. أتمنى تجربونها. كوسة تاخذ العقل، ورق العنب أخضر وجدا لذيذ، طعمته فيها حموضة. وأتمنى إذا ما انكم مجربين هاي الوصفة قبل بالمرقة البيضة جربوها، لأنه كل واحدة إلها نكهة مختلفة. بالمرقة الحمراء إلها يعني نكهتها جدا لذيذة مختلفة عن اللي تكون بالمرقة البيضاء. وصفة سهلة، أتمنى تنال إعجابكم، فخلوكم مع مطبخ بهاء وفوفا لحتى نقدم لكم وصفات مختلفة ولذيذة. وهالوصفات خصوصا تكون جدا جميلة ومناسبة لحتى تقدمونها إذا كان عندكم عزومة أو أحد جايكم ضيوف، لأنه جدا شكلها مرتب، ويعني مثل ما انكم شايفين مناسبة وحجمها يعني جدا كيوت. فأتمنى تعجبكم هالوصفة وتجربونها، وما تنسونا دائما من دعمكم. ويلا خلينا نشوف مقادير هالوصفة مع مطبخ بهاء وفوفا. يلا للمقادير: بدنا ربع باقة نعناع، باقة بقدونس، حبتين بندورة، حبتين فليفلة خضرة حارة أو باردة حسب رغبتكم، نص راس ثوم، وكيلوين كوسة، 3 أكواب رز مصري، ونص كوب زيت، ربع كيلو ورق عنب أخضر طازج أو يكون معلب، ملعقتين طعام نعناع يابس، ملعقة طعام ملح أو حسب الرغبة، ملعقة وسط فلفل أسود، ملعقة طعام ملح ليمون أو حسب الرغبة، وربع الملعقة الصغيرة قرفة. أول شي راح ناخذ الكوسة وبشوي شوي راح ناخذ المحفارة لحتى نحفرها بهدوء علشان ما تنكسر الكوسة بهذا الشكل اللي انتم شايفينه. نتأكد انه طلعنا كل شي منها وصارت فاضية. وهذا الرز بعد ما نقعناه وغسلناه راح نحطه بماعون كبير لحتى نخلط المكونات، وراح نضيف عليه الخضرة والبهارات. لما راح نضيفها بهذا الشكل نتأكد انه بعدين نمزجها كويس. طبعا احنا نقعنا الرز نص ساعة وبعدها غسلناه واضفنا عليه مثل ما شفتم البهارات والخضرة. وهسه راح نضيف عليه الزيت. وهسه راح نبدأ بخلط جميع هاي المكونات مع بعض ونتأكد انها انخلطت كويس. طبعا لما راح نخلطها راح يكون في من تحت الصحن بشوي مي، فذوقوا حسب رغبتكم مثل ما انتم متعودين بالمحاشي تبعكم كيف تحبون نكهتها، لكن لازم تكون الملوحة والنكهة الحامضة تكون أكثر من الطبخة العادية لحتى لما نطبخها راح تخف. راح ناخذ أول شي الكوسة وراح نحشيها. لما راح نحشيها نخلي تقريبا يعني بقدر الإصبع ننشوف بهذا الشكل اللي انتم شفتموه، يكون فراغ لأنه مثل ما تعرفون الرز بعدين راح ينفش. احنا لما حشيناها شفتم طلعت لب الكوسة أخذنا منه لحتى نسد كويس علشان ما يطلع الرز من الكوسة. وهذا ورق العنب. ورق العنب احنا عملناه كان أخضر، ولما اشتريناه وغسلناه وصفطناه لفيناه وحطيناه بالفريزر بدون ما أبدا يعني بدون ما حطيناه على النار وغليناه، لا وهو يعني تازة فرزناه. صار عندنا هيك لما نريد نعمله نطلعه ونخليه لما خلاص يعني يذوب بدون ما نفكه احنا لأنه راح يتكسر. وراح نحط الورق العنب ونبدأ بحشيه بهذا الشكل. لا تكثرون حشوة لأنه طبعا راح ينفش، وتأكدوا انه تلفونه كويس نفس ما انكم شايفين. صارت عندنا الكوسة جاهزة. طبعا أسع موسم ورق العنب، فأفضل تعملونه بهذا الوقت لحتى تذوقون الورق العنب لما يكون هو تازة وطعمته ألذ وحموضته أحلى. صار عندنا ورق العنب جاهز والكوسة محشية، احنا عملناها بالمحفارة بهذا الشكل خططناها. في القدرية راح نطبخ فيها حطينا حفارة الكوسة وبصل وجزر، والمي اللي نزل من الخليط تبع الرز حطيناه. وأسع بهذا الشكل اللي انتم شايفينه احنا راح نرصها. نتأكد انه نرصها كويس نفس ما انكم شايفين بهذا الشكل رصيناها. وصفة جدا لذيذة، أتمنى تجربونها، وخصوصا لما تكون بس كوسة وورق عنب إلها نكهة مميزة ومختلفة لما تكون يعني المحاشي المشكلة جدا لذيذة.
طبعا فيكم انتم تحطون كمان هون قرون فلفلة حارة. هاي الوصفة طبعا نباتية 100% للأشخاص النباتيين، جدا هالوصفة مفيدة لهم. فإذا أنتم يعني تكونون تحبون الأكل النباتي شاركوا هذا الفيديو لأصدقائكم، لأنها نباتية يعني بامتياز. وإذا أنتم يعني تحبون اللحوم ويعني لازم تكون بوجبتكم موجودة اللحمة، حطوها من تحت عصاعيص أو لحمة بعظمه من تحت لما حطينا الخضار والبصل، وحطينا الورق العنب وقسع الكوسة نفس ما انكم شايفين. احنا هون حبينا نضيف الفليفلة وشوي النعناع والثوم. أضفنا الثوم هون نص راس، وهسه راح نضيف عليها نص كاسة من الزيت لحتى يعطي لمعة، ملعقة وسط نعناع يابس، وكمان راح نحط عليه ملعقة وسط من ملح الليمون أو حسب الرغبة، وأكيد طبعا ما ننسى ملعقة طعام ملح أو حسب رغبتكم. راح نكت مي مغلي، كمية المي المغلي لازم تغمر الكوسة. طبعا ممكن أنتم تضيفون مكعب من الماجي أو مرقة الدجاج إذا كان عندكم أو تحبون تستعملونه ضيفوه. لازم نتأكد إنه المي تكون غمرة الكوسة، وبعدين نحط عليها ثقالة المحشي إذا عندكم أو أي ثقل. إذا ما كان عندكم ثقل حطوا عليها تكون يعني صحن قوي ما ينكسر. راح لما تغلي بهذا الشكل تشوفونها توطون النار وتخلونها ساعة وربع أو ساعة ونص، وبعدها راح تكون عندكم جاهزة ومستوية، ومثل ما شفتم ما شاء الله تشهي وتفتح النفس. احنا صفينا منها المرقة وبعدين قلبنا القدرية، وما شاء الله تبارك الله الريحة تشهي، وطبعا جدا جدا حارة والبخار طبعا يطلع منها. والحمد لله يعني وصفة جدا سهلة وناجحة ولذيذة، وانتم اذا جربتمها يعني راح تنجح معاكم وما يطلع منها الرز ابدا. نحب كمان نحط معاها نعناع او جرجير، وهاي المرقة تبعها جدا لذيذة، والورق العنب والكوسة، وصراحة الخضار اللي جوا حتى جدا طعمتها لذيذة. صراحة جدا حارة ما راح تقدرون تمسكونها بإيدكم يعني أول ما تطلع، فانتبهوا. راح تعجبكم هالوصفة جدا. وشوفوا طبعا مستوية الكوسة وتاخذ العقل، وطعمتها جدا لذيذة كمان مع المرقة. فإذا تحبون تحطون عليها أو تغمسونها الكوسة مع المرقة أو الورق العنب، عن جد وصفة يعني ما أقدر أقولكم يعني جدا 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 لذيذة. يعني إذا عملتمها وعدكم عزيمة يعني راح الكل يشكرونكم على هالوصفة، وراح يطلبونها منكم أكثر من مرة. جدا لذيذة وتشهي، ويعني أتمنى تجربونها، وبالعافية عليكم مسبقا. ولا تنسونا من دعمكم باللايك والاشتراك وتفعيل الجرس لحتى توصلكم دائما فيديوهاتنا الجديدة. وشاركوا هالفيديو مثل ما قلت لكم مناسب جدا للنباتيين. اكتبوا لنا رأيكم بالتعليقات، وبالعافية عليكم مسبقا، ومع السلامة.